طيب المره دي المكان غريب واسمه باستا باكس. الغريب بقى ان هم ما بيعملوش حاجات غير مكرونه بس، وانا كهشام بحب المكرونه، فيلا بينا نعدي على المنيو كله. ده اول حاجه بالفرايد تشيكن الفريدو. ناخد بقى قطمه. صوص الشيدر اللي على الوش طعمه جامد جدا، والفراخ حقيقيه مش عجينه فراخ ومتبله كويس قوي. الوايت صوص بتاعهم جامد قوي يا جدعان من حلاوتها. انا تقريبا خلصها دلوقتي من غير ما اجرب بقيه الحاجات التانيه. تاني حاجه بقى نجربها المكرونه الفوتوتشيني بالصدوق. بصوا يا جدعان المنظر جامد ازاي. الصلصه متسبكه كويس قوي مع رشه البقدونس اللي على الوش، والصراحه الصدوق بتاعهم جامد قوي. فالمكرونه دي مثاليه لمحب الاكل المتحبش والكشري والحاجات دي. كده احنا جربنا الريد والوايت صوص، هتعالوا بقى نجرب البينك صوص بالسي فود. اتفضلوا بقى معايا. هنا بقى هتاخد حلاوه الوايت صوص بتاعهم مع تسبيكه الريد صوص، والسي فود بتاعهم مطبوخ كويس قوي، فدي ممكن نسميها الميكس المثالي. نختم بقى المكرونات مع مكرونه سباجيتي بكرات اللحم الشهيه. ويا جدعان تحسها كده طالعه من المنيو على الطبق على طول. ناخد بقى قطمه. الميت بوز هنا طعمها جامد جدا يا جدعان. دلوقتي انا اكتشفت ان في ظهر المنيو موجود بطاطس عندهم، فتعالوا كده نعدي عليها بسرعه برضه. ونبدا اول حاجه بالجريلد تشيكن فرايز، وانا اخترت ان يبقى عليها صوص الشيدر والبيك تيستي. اللي طعمه ظاهر قوي هنا هو الصوص البيك تيستي، طعمه قوي جدا ومظبوط مع طعم الشيدر. واخر حاجه هنجربها هي السموك فرايد تشيكن فرايز، ودي عباره عن بطاطس طبعا مع فرايد تشيكن وتركي، وعليها الشيدر الجامده مع صوص الرانش عشان نجربه. الطبق ده بالذات انا هاجي اجربه تاني. بالي صوص الرانش يكسب باكتساح.